خير سنان؟ خير حنونه، ان شاء الله خير. شو لابس قاط ومتشيك؟ شنو رايح على العرس انت؟ لا حبيبتي، عرسي ايش؟ البارحة بالليل مو قلت لك عندي زبون راح اخذه على المطار الساعة 2، لذلك لبست قاط. ها انت على مود الزبون لبست هيجي مو؟ اي حنونه، وموعدي الساعة 2. اخاف هالزبون وحده سنان. ارجوك عمه احترمي نفسك، اني احترم نفسي لان اني سايق تاكسي محترم، على مود هاي البس هالشكل حتى الزبون يقتنع بيها يعني. اوي اسم الله على احترامك، شوف احترامك قاعد ينقط منا ومنا على اساس احنا ما نعرفه. باع الحلق باع. المهم اني ما اريد اطول وياك اكثر، انا راح اتاخر. bye bye حنونه حبيبتي. روحي ترن. انت. ترن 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 ترن. وشايفته شلون دا يكذب علينا؟ ويلي يا ربي. خليه خليه. اي سنان افندي، راح اسوي لك لعبه اطير بها عقلك. اوقف لي، تعال. اخوي لحظة، ممكن تقول لي ساعة بيش هسه؟ 2:15 عيني. شكرا حبيبي، تسلم لي. طبعا انت متعرف على بنيه من الانترنت هيك يصير اكيد. يا ابوه هاي منو؟ مارلين مونرو؟ يمكن مارلين مونرو جاي هاي. يا ابوه. مرحبا يا حلو، اقدر اقعد؟ قعدي قعدي، طبعا ليش ما تقعدين؟ قعدي. انت سهر اللي تعرفت عليه بالانترنت مو؟ هو هذا اسمك مو؟ ايه، اسفة تأخرت شوية، كان ازدحام كلش. العفو يا معودة، اني ممكن انتظرك لاخر عمري. طبعا انتظر. ها هيك. لا بس اني ما حسيت انه انت فرحت بشوف، ما حسستني بهالشي. لا يابا، هذا شلون حكي؟ شلون ما فرحت؟ اني من فرحتي يمكن فد شوية واطلع منه اطير من الشباك. شلون اصدق؟ ها شلون اصدق؟ شوف لي فرحتك حتى اصدق. يلا. اشوفك فرحتي؟ يعني شلون؟ مثلا اني عندي كلب كلش احبه، من يشوفني يفرح بيه. ايه؟ هو من يشوفني كلش يفرح ويهز ذيله ويعوي. انت هم هز ذيلك وعوي. اهز واعوي بين كل ذول الناس اسوي هالشكل تريديني؟ ولا اقوم هسه اروح؟ لا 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 لا، لا فدوى روحك، لا لا اوقفي لا تروحين. تمام، شو تريدين راح اسوي. تريديني اهز ذيلي واعوي؟ okay قعدي. المهم يعني تريديني شو اسوي؟ هو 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 هيك اسوي مو؟ بس هالقد جاك كان لمن يشوفني يقوم يصيح اكثر. بعد اكثر؟ بس هالقد؟ بعد اعلى، بعد اعلى. أو. بعد؟ أو. يعني انت تحبني كلش، ما يهمك تعوي قدام الناس مو حبيبي؟ انت تحبني مو؟ اي طبعا ست سهر، اني وانتي توأمان بالروح. اصلا البارحة بالليل من كنا نحكي انتبهت انه اني وانتي كلش نتشابه، عبالك واحد يعني منسوخ نسختين، يعني اني وانتي مخلوقين لبعضنا، ولو ما هسه متعرفين من جديد كنت اقول اني اعرفك من زمان. اصلا نعرف بعضنا السنان. نعرف بعض؟ يعني شلون نعرف بعضنا؟ شلون؟ سنان؟ يا ابو حنون. انت شنو؟ ما تستحي؟ بلا اخلاق، ايش قد خاين انت يا حقير؟ جاي هنا تشاف ويا بنات العالم وعايفني انا يا حقير. بس وين تروح سنان؟ عمه انت جابك هنا. انهزموا، خلي افلت، حان وقت الهزيمة، الهزيمة يا رب.